مع التساوي المجاهد أفضل من القاعد. يعني إذا زيد وعامر اثنان، أحدهما مجاهد أحدهما قاعد، وكلاهما من كل الجهات متساوون، المجاهد أفضل. أما إذا المجاهد أفضل من جهة، وهذا لأنه عالم أفضل من جهات عديدة، ما يخالف. أي. على كل هو يعني هذا من جهة المجاهد له فضيلة، والعالم من جهة أخرى له فضيلة أكثر أقوى. إذا قالوا هذا أفضل من هذا، لازم تساوي يكون في كل الجهات، هذا فد وجه أفضلية أكو له. أما إذا هذا من جهة أفضل، ذاك من جهة أخرى أفضل، ربما ذاك يكون فضيلته أكثر كالعالم.